علاش انا كنعطي وكنتمحن وما عمرني ما كنقول لا، واللي بغى شي حاجة كنعطيها له، واللي بغى شي وقيته نخصها له، واللي بغى شي تقضيه كنمشي نتقداها له، واللي بغى شي service شي خدمة كنمشي نديرها له. علاش انا هاد الناس كاملين نهار كنوقف على قد هكا من عندهم ما كنلقاهمش في جنبي؟ علاش؟ هذه هي اللي كنسميها مفارقه العلاقات الانسانيه، le paradoxe des relations humaines. يعني انني بقدر ما كنعطي ما كنتوصلش، بقدر ما كنحب ما كنتحبش، وبقدر ما اسدي الخدمات ما كنتوصل حتى بشي خدمه. نهار كنوقف على قد هكا ما كاينش اللي كنلقاه في جنبي باش يعطيني. هذا ما هو الا ترجمه للحدود ديالي اللي انا براسي ما عارفاهمش. انا براسي اصلا ما دايراش الحدود لراسي اللي ما مخلياش les autres يتعداوهم، ما بالك بالاخرين؟ كيفاش بغيتي les autres يعرفوا الحدود ديالك وانت براسك ما عارفش هاد الحدود هادو؟ d'accord، نحط واحد الحدود باش نعرف شنو هي الحدود ديالي ما نقدرش نتعداها، باش الاخرين ما يقدروش يتعداوها معايا، وباش تعطي واحد القيمة لراسي، باش ما نخليش يعني انه اي واحد جا نحيد من القاموس ديالي كلمة على كل شيء، لا نقول لا، لان ملي كنقول على كل شيء كنقول لا لراسي، وهذا غير مسموح البتة. d'accord، donc ما نبقاش كنتشكى ونقول علاش الاخر ما دارش ليا، لان انت اللي فيك المشكل.